هنا عندي 36 moins 4 fois 6. شنو قلنا في القاعده؟ كنبداو بحساب الضرب هو الاول لا ملتيبليكاسيون، ولكن ماشي ملتيبليكاسيون يعني نحطها هي الاولى، لا، كنخلي كل رقم في بلاصتو. غنخلي 36 في بلاصتو وندير الاشاره موان وندير 4 fois 6 ايغال 24 وندير ايغال. هنايا عمليه عاديه اوبيراسيون 36 moins 24 ايغال 12. نمشي اكزرسيس اخر، عمليه اخرى b égale 4 plus 36 divisé par 6. شنو قلنا هنايا؟ عندي البلوس وعندي بلوس وعندي ديفيزي. اذا هنا 4 بلس 36 ديفيزي بار 6 شنو مسبق 36 ديفيزي بار 6. دائما القسمه والضرب كيسبقوا الزائد والناقص، ولكن كيف قلت لكم دائما الرقم نخليه في بلاصتو. 4 ما نقيسوش ولكن يتحط في بلاصتو، ماشي نحسب هذه ونحطها هي الاولى، لا، اي تحسب عندنا خطا. اذا 4 تبقى في بلاصتها، نحط السين اللي من موراها الاشاره بلس وندير 36 divisé par 6 est égal 6. Alors 4 plus 6 10 tout simplement. شو opération أخرى c'est égal 7 fois 5 plus 5 plus 3 fois 4 égal. هنا دائما خصنا نبرقو مزيان نشوفوا شنو عندنا الاشارات اللي عندنا. لي سين عندي فوا بلس بلس فوا، اذا غنحسبوا الفوا هو الاول، هو عندي هذا وعندي هذا. اذا 7 فوا 5 تقال 35. نحط البلس هذاك اللي ما نحسبوش ضروري يتحط في بلاصتو 5 بلس عاد نحسب 3 فوا 4 ايغال 12. من بعد ولات عندي عملية عادية 35 زائد بلس 5 إيغال 40 بلس 12 إيغال 40 بلس 12 إيغال 52. نمشي أوبيراسيون أخرى D إيغال 0,6 بلس 7 بلس 2,45 moins 5 égal. نبرقو هنا الاشارات اللي عندنا هنايا. عندي بلس بلس موان، اذا اش كتقولنا القاعده هنايا؟ لا عندي ناقص والزائد مجموعين في نفس لوبيراسيون كنمشي بالترتيب دو غوش ا دوات عادي وما نقص حتى شي رقم. اذا ندير بعدا 0,6 بلس 7 égal 7 بلس فاغول 6 باردون. من بعد هذوك الارقام اللي ما حسبش ضروري نخليهم في الموضع ديالهم موان 5 وعاد نهود ونحسب عاوتاني الاول مع الثاني ونخلي الثالث في افتقار. اذا 7,6 بلس 2,45 ايغال 10,05 ونهود الاشاره اللي عندي هنا ونحط 5. كنمشي بشويه عليا. اذا 10,05 moins 5 égale 5,05. نمشي كالكول اخر e 10 moins 5,05 plus 2 moins 0,5. هنا ما يقدنيش فين نحسب، نجي تحت منها ماشي مشكل. عندي موان عندي بلس عندي موان، اذا نمشي بالترتيب دو غوش ا droite. 10 moins 5,05 égale 4,95. حسبت هذه الاولى تنخرجها عاد نحسبها مع الثاني مع الثالثه. ونخلي ملي كنحسب هذه نحط الارقام اللي ما حسبتهمش ضروري. نعاود السطر الموالي 4.95 زائد 2 كتعطينا 6.95 ومنساش ناقص 0.5 تساوي. كنمشي بشويه وبالترتيب ورقم تبع رقم لان ندخل واحد لي سين
الناقص والزائد ولكن بطريقة أخرى كتسماو لي نومبر غولاتيف. هنايا 6,95 موان 0,5 إيكال 6,45. نمشيو اوبيراسيون اخرى. 3 بلس 4 فوا 2. هنا عندي البلس وعندي هنايا فوا ملتيبليكاسيون. اذا شنو قلنا؟ كنسبقوا الملتيبليكاسيون هي الاولى، ولكن ما كنكتبوهاش هي الاولى، كنكتبوا كل رقم في الموضع ديالو. كتبت 3 بلس 4 فوا 2 8 إيكال 8 بلس 3 إيكال 11. نمشي اوبيراسيون اخرى. 11 بلس 3 فوا 7 إيكال. هنا كذلك عندي البلس والفوا ملتيبليكاسيون، يعني لاديسيون ملتيبليكاسيون. كنسبقوا الملتيبليكاسيون هي الاولى في الحساب، ما نحسبوش 11 زائد 3 هي الاولى، لا، الضرب كيغلب الزائد. 11 يعني 11 تبقى في بلاصتها، بلس 3 فوا 7 21. من بعد ولات عندي 11 بلس 21 إيكال 32. نمشي اوبيراسيون اخرى. 2 fois 7 moins 2 plus 2. هنا عندي multiplication, soustraction, addition. باش كنقولوا عملية الطرح كنقولوا soustraction، عملية الزائد addition، وعملية الضرب كنقولوا multiplication. ولكن باش كنجو نقولوا هكا 2 في 7 ناقص 2 زائد 2 كنقولوا 2 fois 7 moins 2 plus 2. اذا هنا عندي ضرب ناقص زائد، اذا نسبق الضرب هو الاول. هنا جا عندي هو الاول، اذا هو الاول نحسب 2 في 7 14 ونزيد الارقام الاخرين اللي ما حسبتش يتكتبوا. ايغال 14 موان 2 ايغال 12. علاش حسبت هنا نيشان بالترتيب؟ لان ولا عندي الموان بلس كيتحسب بالترتيب دو غوش ا دروات. 14 موان 2 ايغال 12 بلس 2 من بعد 12 بلس 2 ايغال 14. نمشيو للكالكول الاخرى. 1,2 فوا 5 بلس 2. عندي الضرب هو اللي كيدار هو الاول، لا ملتيبليكاسيون. اذا 1,2 فوا 5 ايغال 6 ونزيد 2 ايغال 6 بلس 2 ايغال 8 tout simplement. نمشيو كالكول اخر. J égale 2,1 plus 5 moins 1 fois 3. هنا اش كنلاحظ؟ عندي بلس الموان فوا، اذا هذه هي اللي تحسب الاولى، ولكن هادو خصهم يتكتبوا 2,1 كل حاجه كتبقى في موضع ديالها، ناقص 1 في 3 3 ومن بعد نحسب 2.1 زائد 5 هي 7.1 ناقص 3. من بعد 7.1 ناقص 3 هي 4.1. ولات عندي عملية عادية. نمشي كالكول أخرى، أوبيراسيون أخرى. K égale 48 divisé par 6 fois 2 divisé par 2. هنا شنو كتلاحظوا؟ هنايا عندي ديفيزيون، لا ديفيزيون اي لا ملتيبليكاسيون، نفس القاعده بالنسبه للبلس والموان، يعني لاديسيون اي لا سوستراكسيون. هنا ملي كتكون عندي القسمه والضرب مجموعين في عمليه وحده كنمشي بالترتيب، يعني دو غوش ا دروات، يعني نحسب جوج الارقام الاولين تيخرجوا عاد نحسب معاهم هذاك الشيء الموالي. 48 ديفيزي بار 6 ايغال 8. ونكتب الارقام اللي عندي كل حاجه في بلاصتها ما ننساش. نهود هنا حسبت الجوج الاولين عاد نزيد حتى هذه 8 فوا 2 تيغال 16 ونكمل العمليه اللي عندي
16 divisé par 2 égale 8. Sur la dernière opération. 104 moins 14 plus 5 plus 2 moins 7. نجي هنايا مع عملية طويلة، نجي تحت منها وندير تساوي 104 moins 14 égale هنايا بعدا عندنا soustraction l'addition soustraction. اذا كنمشيو بالترتيب بحال هادي، ملي كيكونوا مجموعين الناقص والزائد بوحديتهم كنمشيو دو غوش ا دغوات بالترتيب. كذلك بالنسبه للقسمه والضرب، الا كانوا مجموعين فقط بجوج، هنا مجموعين الناقص والزائد فقط بجوج، اذا كنمشي بالترتيب دو غوش ا دغوات. 104 moins 14 est égal 90. ونكتب الارقام اللي باقي ما تحسبوش، ما ننساهمش. هنا 90 بلس 5 95. ونكمل الارقام اللي باقيين ليا. 95 plus 2 est égal 97 moins 7. Pardon, اش كيبان 97 moins 7 égale 90. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الشرح ديالي، وتبارك الله عليكم، وشكرا على التعاليق ديالكم كاملين.